عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة السادس الابتدائي، أهلا وسهلا بكم في المراجعة الشاملة والمركزة لمادة اللغة الإنجليزية الامتحان الوزاري. بالبداية تجينا قطعة خارجية، وعادة القطعة الخارجية تجي واحدة من ذن القطع اللي هن بالكتاب. القطعة الأولى: Hello, my name is Han and I am Chinese. I live with my mom and dad. Our farm. Both are farmers and my grandparents were farmers too. We grow rice and lots of vegetables like cucumbers. Rice grew in paddy field. Hello, I'm Farah. I live with my family in Baghdad. My father is a pilot and he flies planes for Iraqi Airlines. My mother is a housewife now, but she was a nurse. My family having lunch. My mom and dad, my two younger sister and my big sister. My dad sits in the cockpit of a plane. He and co-pilot are ready to leave Dubai. القصة يعني هي تحكي على واحد اسمه هان، هو من الصين ويعيش مع أمه وأبوه، وهم فلاحين بالإضافة إلى أجدادهم أيضا، يزرعون الرز والكثير من الفواكه والخضروات مثل الخيار، ويتم زراعة الرز في شتلات في الحقول. أما فرح فهي من العراق وتعيش في بغداد، وأبوها طيار يعمل في الخطوط الجوية العراقية، وأمها ربة بيت الآن، لكن كانت سابقا هي ممرضة. العائلة كانت تتناول الغداء مع الأب والأم واثنين من الأخوة والأخوات، مع اثنين أخوات العفو والأخت الكبيرة. الأب يجلس في قمرة القيادة في الطائرة، وإلى مساعد يكون مكان يريد يغادر، مستعد للمغادرة إلى دبي. الجواب، الأجوبة: هان is from China، الجواب true. His family are farmer، true. The farmer grow buffaloes، الجواب false. فرح is Han's cousin، false. وفرح mother is a nurse، جواب false. و there are four children in فرح's family، جواب true. فرح's father live in Dubai، false. و a pilot sit in the cockpit of a plane، الجواب true. هاي بالنسبة إلى القطعة الأولى. نجي على النموذج الثاني إلى القطعة الثانية. My name is Wissam. I have a sister and a brother. My mom is a nurse and my dad work in office. He is in IT program. He makes a computer programs about building. My sister Dania and I go to school by bus. We leave home at 7:30. My dad drives to work and he takes our mom to the hospital first. They leave home at 60:45 because it takes more than an hour to get to the hospital and then to the office. My dad works 5 days a week, but my mom only works 3 days a week. When she is not working in the hospital, she is a housewife. She has 2 jobs. القصة أنه اسمي وسام، أنا أعيش مع أختي وأخ. My mom، الأم هي تعمل ممرضة، والأب يعمل في دائرة. الأب هو مبرمج حاسبات IT program. He makes، هو يعمل يصمم برامج خاصة بالبنايات. الأخت، أختي دانيا go and، وأنا أذهب إلى المدرسة بالباص. نحن نغادر في الساعة 7:30. الأب، ما أبي يغادر، أبي يسوق إلى العمل and he takes، يأخذ أمنا إلى المستشفى أولا. They leave، يغادر في الساعة 6:45 because it take more than، يأخذ منا وقت تقريبا ساعة to get the hospital، يذهب إلى المستشفى بالبداية ثم بعدين يذهب إلى الدائرة. My dad work، أبي يعمل 5 أيام في الأسبوع. بينما أمي تعمل 3 أيام في الأسبوع and not working in the hospital. She هي أيضا ربة بيت عندما لم تكن في خلال فترة دوامها. She هي تمتلك وظيفتين اثنين. الجواب، السؤال الأول: Where does Wissam's father work? He works in an office. Who is a nurse? Mother. Wissam's mother. لازم نقول هنا Wissam's mother is nurse، ليست mother فقط. What time does Dania leave home? She leaves home at 7:30. How many days a week does Wissam's mother work? She works 3 days a week. Who is in IT program? Wissam's father is in IT program. How many days a week does Wissam's father work? He works 5 days a week. وقد تجينا أيضا true or false أو صح وخطأ. النموذج الثالث: Wood comes from a tree. Some houses are made from wood, so is a lot of furniture. Paper is made from wood too. Rubber comes a tree called the rubber tree. Car tires are made from rubber. Cotton comes from a plant. The English word cotton comes from Arabic word قطن. Leather is used for many things such as shoes, boots, jackets, and bags. Today, most leather comes from cows. Wool is a very warm and cool material too. Cashmere coats, these comes from many countries, including Iraq. القطعة تقول إنه الخشب يأتي من الأشجار. بعض البيوت مصنوعة من الخشب والكثير من الآثاث. الورق يصنع أيضا من الخشب أيضا. عندنا المطاط يأتي من شجرة تدعى شجرة المطاط. إطارات السيارات أيضا مصنوعة من المطاط. القطن يأتي من النبات. كلمة قطن بالإنجليزية هي نفسها كلمة بالعربية قطن. Leather الجلود تستخدم في أشياء كثيرة، في الأحذية وال boot الحذاء الرياضي أيضا والجاكيت القماصل الجلدية، إضافة إلى الحقائب. اليوم الجلود تأتي من الأبقار. Wool الصوف is very يكون جدا دافئ and بارد material من المواد الدافئة والباردة. وعندنا الماعز الكشميري that come from many countries، يأتي من عدة دول، يأتي إلى عدة دول ومن ضمنها العراق. زين، نجي عندنا هسه الأسئلة اللي عليها. The word cotton comes from the Arabic word قطن. الجواب true. Paper is usually made from cotton. الجواب false. All furniture is made from wood. الجواب false. Number 4: Wool comes from sheep, goats, and even rabbits. الجواب true. و number 5: Rubber comes from a tree. الجواب true. Number 6: Most leather comes from cows. الجواب true. النموذج الرابع عندنا: I'm a doctor. I'm a hair doctor or surgeon. From Sunday to Thursday, I work in a hospital. I wear a uniform. I look after my patients and I try it make them better. I get up every very early because I usually do operations in the morning. Today is Saturday. It is my weekend. I'm not working in the hospital. I'm spending time with my family. We are shopping in the mall. My daughter is buying a thick sweater. I am buying comfortable shoes for work. الجواب: أنا طبيبة، أنا طبيبة قلب أو جراحة. أعمل من الأحد إلى الخميس. أنا أعمل في المستشفى وأرتدي الزي الرسمي. أنا أعتني بالمرضى وأحاول أن يصبحوا أفضل أو أن يتحسنوا. أنا أستيقظ صباحا لأني بسبب وجود عندي عادة تكون عمليات عندي في الصباح. اليوم هو السبت، هو عطلتي. I am لا يوجد عمل في المستشفى. أنا أقضي وقت فراغي مع عائلتي. نذهب إلى التسوق من المول. ابنتي اشترت thick sweater بلوز سميك. أنا اشتريت حذاء. عمل مريح. الأجوبة على الأسئلة: A surgeon is a doctor who does operations. الجواب true. She always does operation in the morning. الجواب false. She wears uniform at work. الجواب true. Number 4, today she is shopping with her friends. الجواب false. Number 5, she is shopping for a white coat for work. الجواب false. Number 6, her daughter is buying a thick sweater. الجواب true. Number 7, they go to the shopping mall every day. الجواب false. و number 8, she sometimes plays tennis at the weekends. الجواب true. عندنا النموذج الآخر للقطع. There are six ways to stay safe online. Be nice to people online. Be careful about what you share: pictures, thoughts. Keep your personal information safe. Keep your password safe. You should use capital letters, number and symbols. Never meet a person that you only know online. If you find something you don't like online, tell your parents or your teacher. Number 1، خلينا نشوفها. يقول هناك ستة طرق لتبقى آمنا على الانترنت. يجب عليك أن تكون لطيف مع الناس على الانترنت، وأن تكون حذر في مشاركة الصور والأفكار. احفظ المعلومات الشخصية بأمان، وأحفظ ال password أيضا، الرقم السري، بأمان. ويجب أن يكون الرقم السري متكون من حروف كبيرة إضافة إلى الأرقام والرموز. لا تلتقي بأشخاص لا تعرفهم فقط على الإنترنت. إذا وجدت شيئا غير محبذ أو غير مرغوب على الإنترنت، أخبر والديك أو معلمك. عندنا الأجوبة. Number 1, you shouldn't share your thoughts with friends. الجواب false. Number 2, this is a good password. Password 123. جواب false. 3, if you don't like something online, tell an adult. الجواب true. Number 4, you must never meet people that you only know online. الجواب true. Number 5, you should never keep your personal information safe. الجواب false. Number 6, it is a bad idea to put your phone number online. الجواب true. عندنا النموذج الآخر، يقول many people helped to make telephone invention possible. In 1876, it was Mr. Bell who made the first useful telephone. The telephone is a means of communication over distance. People disagree about who invented car or automobile, but we can probably say that the key inventor was Mr. Benz. He made the first true automobile in 1985, 90, 8085 و 8086. There have been inventions to help calculation: plus, minus, multiply, divide. For the thousands of years, in the 11th century, Al-Biruni, a famous mathematician, made many important calculations. ترجمتها، يقول الكثير من الناس لها الكثير من الناس تساعد في اختراع الهاتف في سنة 1900، يعني كثير جرت مساعدة الكثير من الناس في اختراع الهاتف. في عام 1876 شخص اسمه مستر بل اكتشف هذا الاختراع المفيد. الهاتف يعني الاتصال عبر المسافات. People بالبداية كانت رافضة لفكرة اختراع السيارة، but لكن من المحتمل انه أن يكون اول اختراع من قبل مستر بنز اللي اخترع السيارة، يعني المخترع. ايضا اختراعها في اول اختراع صحيح للسيارة كان عام 1885 الى 1886. وايضا عندنا اختراع ساعد على الحسابات، الضرب والقسمه والطرح والجمع، منذ الاف السنين في القرن ال11 من خلال العالم الرياضياتي البيروني، اللي كان له مهم في كأهمية كبيرة في الحسابات. Number 1، يقول the invention of the first usable telephone came in 1967. الجواب false. Number 2، the word automobile is another word for car. الجواب true. Number 3، the car was invented more than 150، الجواب years ago. الجواب false. Number 4، the car was invented before the telephone. الجواب false. Number 5، 5 زائد 8 زائد minus 3 is equal 10 is a calculation. الجواب true. عندنا النموذج السابع الآخر. Humans have landed on the moon six times. 12 astronauts have walked on it. In the future, I think humans will go to the Mars. Mars is a lot farther from Earth than the moon. The quickest travel times will take about 9 months. Scientists think that there is probably water on Mars. By 2050, we will have faster spaceships. There will probably be lots of robots to help human. Mars Earth Spaceship. البشر هبطوا على ستة مرات على سطح القمر. 12 من رواد الفضاء تمشوا على سطح القمر. في المستقبل نعتقد أن البشر سوف يصلون إلى المريخ. المريخ يبعد أبعد إلى الأرض من القمر. أسرع رحلة قد تأخذ 9 أشهر للوصول إلى سطح المريخ. العلماء يعتقدون من المحتمل بأنه وجود ماء في المريخ. في سنة 2050 سوف تكون المركبات الفضائية أسرع، وسوف تكون هناك الكثير من الروبوتات، الآليات، يعني الرجل الآلي الذي سوف يساعد البشر في يعني السفينة الفضائية من الأرض إلى المريخ. Number one, humans have walked on the moon. الجواب true. Number two, Mars is farther from the Earth than the moon. الجواب true. Three, it will be probably take 9 years to travel to Mars. الجواب false. Number four, scientists think that there is water on Mars. الجواب true. Number five, spaceships will be faster in 2050. الجواب true. Uranus is the farthest planet from the sun. الجواب false. نجي على النموذج الآخر. احنا ما زلنا في القطع الخارجية واللي هي خاصة بقطع الكتاب. Bike riding is fun and healthy. But remember that a bike is not a toy. You must follow some rules to help you stay safe. Before you getting on your bicycle, you should check that it is ready to ride. You must protect your head. Wear a helmet. This is very important. Tires should be hard, not soft. Brakes are very important because sometimes you need to stop quickly. You can't stop if your brakes don't work well. You must be able to put your feet on the ground. Ride carefully with both hands on the handlebars. Can car, buses and trucks see you. Wear bright colorful clothes. معناها ركوب الدراجة هو من الأشياء الممتعة والصحية، لكن تذكر أن الدراجة ليست لعبة، وهناك بعض القواعد التي يجب عليك أن تساعدك في أن تكون آمنا. قبل أن تصعد إلى الدراجة عليك أن تفحص الدراجة بأنها تكون جاهزة للركوب. يجب عليك أن ترتدي الخوذة لحماية الرأس، وهي شيء مهم. أيضا أن تتأكد من إطارات الدراجة بأنها تكون صلبة وليست لينة. الشيء الآخر أنه المكابح الخاصة بالدراجة جدا مهمة لأنها تحتاجها عند التوقف بسرعة. إذا كنت لا تستطيع التوقف بسرعة يجب عليك أن تكون يجب أن تعمل جيدا، معناها أنها لا تعمل جيدا المكابح. أيضا يجب أن تضع قدميك، تتمكن من وضع قدميك على الأرض. اركب بحذر وبتأني. وضع يديك على المقود الدراجة، وتستطيع السيارة والباصات والشاحنات أن تراك. البس ملابس براقة وملونة. عندنا الأسئلة اللي عليها. أول number 1، our teacher said the bikes are the best toys. الجواب false. Number 2، it is easy to ride a bike because there are no rules. الجواب false. Number 3، you should always check your bike before you ride it. الجواب true. وعندنا number 4، wear colorful clothes when you ride your bike. الجواب true. Number 5، your head is the strongest part of your body. جواب false. Number 6، cars can always see you when you are on a bike. الجواب false. Number 7، it is good to talk to a friend when riding your bike. الجواب false. و number 8، don't hold things in your hands when riding your bike. الجواب true. و number 9، you must have good brakes on your bike. الجواب true. النموذج الآخر للقطع، making a card. This is what some children said. You can draw what you want. It is special for the person make it for. You can add pretty things like ribbons cut out. Making your own cards is cheaper. You can make your own designs. You can say what you want and write your own message. We can use different things to make a card. We can use glue, card, thick paper, scissors and many other different things. هنا عمل البطاقات المعايدة. This is لبعض الأطفال يمكن أن تقول يجب أنه ترسم أشياء اللي تريدها and تضع بعض الأشياء الشخصية، وأيضا تضيف الأشياء الجميلة مثل الملصقات، ويمكن أن تعمل بطاقات بسعر يعني رخيصة، وأن تستعمل تصاميم أنت تصبح مالك لهذه التصاميم. أيضا يمكن أن تكتب تريد أي شيء تكتبه على تلك الرسائل، وتصنع أشياء مختلفة من الكارتات باستخدام الصمغ، وأيضا تكون سميكة، الورق السميك والمقص وأي أشياء أخرى يمكن أن تستخدمها. عندنا number 1، we can send card on many special days. الجواب true. Number 2، buying a card is cheaper than making your own one. الجواب false. Number 3، it is best to make a card using card because it is thicker. الجواب true. Number 4، you can use lots of different things to decorate your card. الجواب true. Number 5، you shouldn't use glue to make your card. الجواب false. و 6، we usually write our message inside the card. الجواب true. Number 5، you can use drawings or cut out or both on card. الجواب true. و number 8، it is best not to fold the card or paper. جواب false. هذه بالنسبة إلى القطع الخارجية اللي محتمل أن تجينا واحدة من عندها. عندنا القطع اللي بالكتاب. عندنا أول شيء a waiter's day، يعني يوم النادل. الأسئلة اللي مهمة عليه، number 1، what time does the breakfast start؟ نختار 60:30. Number 2، what is the another word for cook in the restaurant؟ نختار chef. و number 3، which server does أحمد prefer؟ الجواب breakfast. و number 4، what is his uniform؟ Black trousers and a white shirt. هذا بالنسبة إلى الوحدة الأولى. بالنسبة إلى الوحدة الثانية عندنا تاريخ الورق، history of paper. الأسئلة اللي عليها، number 1، paper is all round use at home and in the class. الجواب true. Number 2، the best paper was made in China. الجواب false. Number 3، the ancient Egyptian didn't know how to make paper. الجواب false. و number 4، only three things are made from paper. الجواب false. Number 5، I am using paper now. الجواب true. Number 6، paper can be made from many different things. الجواب true. و conserve means to look after. الجواب true. و number 8، we can't use old paper to make new paper. الجواب هنا ما مجاوبها، يعني معناها لا يمكن استخدام الورق القديم في صناعة الورق الجديد. الجواب راح يكون false وليس true. جواب راح يكون false. زين، نجي على الجملة اللي بعدها. عندنا الكمبيوتر المحمول، لابتوب. عندنا الأسئلة اللي عليه: Dad doesn't want to buy a laptop. الجواب false. Number two، mom thinks that heavy laptops are the best because they are strong. الجواب false. Number three، the family can use the laptop in different room. الجواب true. Number four، it is good idea to write your password down and keep it safe. الجواب false. Number five، the children can share photos with their family. الجواب true. Number six، all laptops were too expensive. الجواب false. Basim's family look at lots of laptops. الجواب true. و number 8، the laptop they bought is black with silver keys. الجواب false. نجي على ايضا عندنا a fun invention that، يعني متعة اختراع يحبها. الاسئلة اللي عليها: what did George Graham invent؟ Potato chips. الجواب الثاني: what did the customer want؟ الجواب C، crispy fryers. Number 3 يقول: what did Mr. Crom do first؟ He sliced the potatoes thinly. و number 4، how did Mr. Crom cook his new invention؟ In oil. والوراها number 5، did the customer like the new invention؟ الجواب yes، he did. عندنا ايضا let's be safe at home، دعنا نكون بامان في البيت. الاسئله اللي عليها: number 1، keep knives away from young children، or number 2، keep medicines in safe place or away from young children. يعني اللي عليها علامه اصفر، قد تجيكم فراغات. Number 3، keep cleaning materials in safe places or away from young children. و number 4، don't leave young children in the kitchen by themselves. و number 5، be careful on the stairs. و number 6، hot water can burn. و number 7، keep electrical devices away from children. هذا بالنسبة عندنا أيضا عيد الأم، Mother's Day. الأسئلة اللي عليها: number 1، in Iraq Mother's Day is in، نختار March، آذار. Number 2، many families go out to separated so that the mom don't need to do cooking. نختار restaurant. و number 3، Mother's Day celebrating go back many، نختار thousands of years. وعندنا هنا number 4، the days that many countries celebrated Mother's Days different، نختار different. هذا بالنسبة للأسئلة. وعندنا أيضا هذا الخامس، number 5، today the dash are still a favorite present as well as chocolates. نختار flowers. عندنا ايضا نجي على القواعد. بالقواعد اللي موجوده عندنا، اول شيء عندنا ال how many وال how old. ال how old معناها كم العمر، وعاده how old يجي وراها is او are ونختار how old، بينما how many ما يجي وراها is او are. يعني شوفوا هسه مثلا عندي ال number 1 is ساره، يختار how old. ال number الثانيه اذا are you، نختار how old. بينما ال how many لا، يجي وراها شيء معدود بحرف ال s. يعني مثلا brothers، نختار how many، how many brothers have you؟ ومثلا number 2، cars have you؟ نختار how many. هذا بالنسبه لقاعده ال how many وال how old. عندنا ايضا احنا هنا عندنا الاختصارات اللي عندنا. ال she، ال he ياخذ، احنا نعرف انه ال he ياخذ الاسماء المذكره، وال she ياخذ الاسماء المؤنثه، واذا اكو جمع، يعني مثلا مثنى، نستخدم they. احنا اللي يهمنا شنو هو؟ انه شوكت نستخدم؟ اذا شفنا I نستخدم، نختار am. زين. اذا شفنا she وعندنا have او has نختار has، لان has she و he و it والاسماء تاخذ has، بينما they و we و you و I تاخذ have. مثلا هنا she نختار has. الشغلة الثانية انه اذا ما عندنا الافعال المساعدة is و are و am، ولا عندنا has و have، نشوف الفعل. اذا الفعل يا اما ياخذ s يا اما ما ياخذ s، فاذا كان الفاعل she او he او it ياخذ الفعل اللي بي s، اذا ما كان ناخذ الفعل اللي ما بي s. شوفوا هنا they اختار play، هنا علي اختار gets. ليش اختار gets؟ لان الفاعل he. بينما هنا من نجي على الجملة اللي بعدها نلقى ناديه، هو كاتب نادي، ناديه شنو؟ doesn't، نختار doesn't. يعني اذا لقينا don't او doesn't نختار، اذا she و he و it ناخذ doesn't ويرجع الفاعل هنا بدون s، واذا هنا مثل علي نختار is. زين، خلوها هذا ببالكم. ايضا عندنا استخدام حروف الجر. احنا شنو قلنا؟ قلنا in، وعندنا in و on و at. احنا نعرف انه in تختارها مع الاماكن المفتوحه، in نختارها مع الاماكن، العفو، الاماكن المغلقه، و on نختارها مع الاماكن المفتوحه. خلوها ببالكم، يعني بناية مغلقة مثل مستشفى، مدرسه، نختار in. مثل عندنا hospital، office، restaurant، oil refinery. يعني oil refinery يعتبر مصفى مغلق يعني، فنختار in. بينما المفتوحة مثل farm الحقل، the road الطريق، building site يعني مواقع البناء اللي هي يعتبر اكثر من بنايه، فنختار on. بينما at تجي مع home وتجي ايضا مع الساعات. احنا هسه مو مهمتنا الساعات وايام. الاشهر السنة تجي معها in. اشهر السنة اللي هي ابريل مثلا، January، February، March، April، May، June. بينما ايام الاسبوع Sunday، Monday نختار معها on. شوفوا هاي هنا امثله. احنا هنا شفنا home اختارينا at، وهنا شفنا farmer مفتوحة نختار on، هنا restaurant مغلق نختار in. بينما بالساعات نشوف 5 o'clock نختار at، Sunday ايام الاسبوع نختار on، May نختار in. بينما باليوم بعدين نجيها تختلف عن الشغلات. عندي ادوات التنكير اللي هي a و an. a يجي اذا كان الاسم يبدا بحرف صحيح، بينما an ياتي اذا كان الاسم يبدا بحرف عله اللي هي ال A وال O وال U وال E وال I، ذني حروف العلة الخمسه. مثلا she is خلى an engineer لان بدت ب E، بينما علي is a doctor خلى a لان بدت بحرف صحيح. زين، عندي بالنسبة إلى ترتيب الصفات، ترتيب الصفات نتبع القاعدة، قاعدة نسميها حلم، قاعدة حلم، يعني حجم، لون، مادة. حجم، حلم، مادة، ويجي هو الموصوف هناك. نستخدم الحلم، قد الحجم ما موجود فنجي على اللون والمادة. فاحنا أول شيء مثلا شوفوا هنا أول اختيار انه اشوف اكو حجم، باعوا she wears، ماكو حجم، اذا رايح على اللون، اختار اللون والماده، white denim، والنوب الموصوف هو موجود هنا. بينما هنا اكو حجم واكو لون بس ماكو ماده. زين، لان هنا راسا الموصوف واقول a big red. بينما هنا اكو حجم واكو لون واكو ماده. شوفوا my daughter buys big black leather. انتم تتبعون هذه القاعدة الخاصة بترتيب الصفات. عندنا استخدام ادوات الاشارة اللي هي this، this للمفرد ومرادفها these للجمع، بينما that للمفرد و those للجمع. قد يجينا سؤال بال spelling this، these، that، شو يصير؟ تكتبون those. زين، بينما كقواعد ما يصير يجيب يعني this و that، لا، لو يجيب this و these، لو يجيب that و those، لان هنا هاي معناها للجمع. ف this انا اشوفها اذا جمع اختار these، اذا مفرد اختار this، اذا جمع اختار those اذا منطيني those، واذا مفرد اختار that. زين، هذا اذا ما عداها لا يكون يعني يجيبها، قد يجيبها spelling. عندي هنا أنا استخدام too و too و too، معناها جدا، وهنا too معناها لكي، وهنا معناها to معناها تجي. او الى، وهنا معناها عدد. شوفوا، اذا شفتوا ورا الفراغ اسم بجمع تختارون to. اذا شفتوا ورا الفراغ اسم مكان او فعل مجرد اختار هاي to. اذا شفت ورا الفراغ صفة اختار هاي too اللي هي double o. خلوها ببالكم، اعيدها: اذا شفت ورا الفراغ اسم جمع اختار two اللي هي العدد اثنان. اذا شفت ورا الفراغ اسم مكان او مدينة او فعل مجرد اختار هاي too. اذا شفت وراها صفة اختار too ال double. زين، خلوها ببالكم. عندي استخدام but و and. but و and، and معناها و، و but معناها لكن. and تأتي مع الجمل المثبتة والجمل المتشابهة، وألقى أيضا كلمة too بالأخير اللي هي معناها أيضا. but تأتي بين جملتين متناقضتين. يعني شوفوا الجملة الأولى يقول I have one sister، أنا لدي أخت واحدة لكن لا أملك أخ، I don't have brother. بينما الثانية I can read English، أنا أستطيع أن أتكلم اللغة الإنجليزية والعربية. إذا هنا مرات يخلي too، يخلي too هنا. يعني هسه إذا أخلي لكم إياها، خلينا نخلي هنا too. مرات يخلي هنا too، هاي معناها أيضا، معناها يخلي too، يخلي too، هاي معناها ايضا، مرات يخليها هنا. زين، فهسه احنا عرفنا شنو لازم نعرف هذه ال and وال but. عندنا المضارع المستمر، المضارع المستمر present continuous. خلوها ببالكم اعزائي الطلبه، من تشوفون is و are و am يجي وراها فعل بي ing. يجي وراها شنو؟ فعل بي ing. بالانجليزي اسمه present continuous. الاشياء اللي لازم اعرفها اني، مرات اكو ظروف على مود اميز بينه وبين المضارع البسيط. قلنا المضارع البسيط الفعل نخلي له s او ما نخلي له s. هنا يا اما القى now بالاخير، يعني الان، او at the moment في هذه اللحظه، او today، او هو ينطيني اياها، ينطيني يقول لي تستخدم is are او تستخدم فقط. فانتم تشوفون لازم بيها ing، لازم بيها ing. زين، شوفوا هنا مثلا مثال يقول she فراغ fish، منطيني now، فش اختار؟ is eating. او من اشوف are هنا، عفوا، من اشوف are اختار اللي بيها ing، playing. او هنا I am اختار reading. هسه خلى the moment، ما خلى the moment، بس انا من شفت هنا افعال مساعدة is او are او am اروح على اختيار اللي بي ing. بالنسبة الى المضارع البسيط اللي احنا حكيناه، المضارع البسيط قلنا الفعل ياخذ s اذا كان she او he او it، وياخذ ما الفعل ما ياخذ s الفعل الرئيسي اذا كان شنو؟ البقية الافعال اللي هي they، we، بقية الفواعل، يعني they، we، I اذا مثنى. زين، نجي هنا نشوف شيء عندي ذن الظروف often و always و sometimes و never و every، ذن يجن بعد الفاعل، بعد الفاعل وقبل الفعل الرئيسي. معناها غالبا، never اطلاقا، always دائما، sometimes في بعض الاحيان، و usually عادة. ما عندي every، every ما عندي. زين، اجي she often اختار plays. ليش انا اللي يهمني انه ليش اختار plays؟ لانه مضارع بسيط، ولان الظروف يدلنا ما يجي بها ing. خلوها ببالكم، لاني often وهاي ما يستخدمون مع ال ing. زين، I often هنا خلى work، ما خلى ال s لان الفاعل هو I. زين، استخدام has و have، وقلنا has و have اذا she و he و it استخدم has اذا او اسم. اذا they و we، يعني اللي ياخذن s استخدم مكانهن has، اللي ما ياخذن s استخدم مكانهن have، لان have من اخلي لها s تصير has، و do من اخلي لها s تصير does. خلوها ببالكم. زين، مثلا she has two brothers و they have a lot of time play. ايضا عندنا هنا الضمائر الانعكاسيه، هاي مهمه، انه انتم تشوفون الفاعل، اذا الفاعل I تختارون myself، اذا الفاعل they تختارون themselves، اذا الفاعل you تختارون yourselves. اذا الفاعل she تختارون herself، اذا الفاعل he تختارون himself، اذا الفاعل it او جماد او اسم مثل القطه اختار itself. دائما عندي القطه، اكو سؤال عن القطه دائما يجيبوه، اختار itself. زين، should و shouldn't. should و shouldn't معناها ينبغي او لا ينبغي، معناها ينبغي او لا ينبغي. خلوها ببالكم، احنا من ندوخكم مثل ما كاتب هو، نقول لكم فشي وحده. اذا شفتوا امراض تختارون should او shouldn't. اذا شفتوا امراض اختار should او shouldn't. اذا شفت مالت الانترنت اختار must او mustn't. زين، لان هذا الفعل should و shouldn't يعني ينبغي ان تسويه او ما تسويه بكيفك. زين، اختار should او shouldn't، بينما ذاك لا. زين، يعني عندي هنا، شوفوا هنا اختار how old، هنا اختار how old، هنا اجى how many، هنا اجى does. قلنا نستخدم does دائما، does هنا دير بالكم لان he تاخذ does. عندي هنا at، on، in، on، هاي يعني فد مراجعه بسيطه. on هنا انا مختار in. راجع هنا what is، what is لانها مفرد اختار what is، بينما لو جمع اختار what are، what are. شوفوا هاي جمع، هنا تستخدم these لانها جمع، هنا استخدم this لانها مفرد. هنا ايضا لان قلناهن، هنا من تشوفون when تخلوها ببالكم، من تشوفون when تختارون to be، لان ما يصير فعلين اجن سوا، لازم اربطهن ب to، لازم اربطهن ب to، فاقول when to be. من اشوف هنا اختار هنا لان تبدي ب I اختار an، هنا تبدي بحرف صحيح اختار a. هذا السؤال مهم. I live in بصرة، يسألني عن البصرة، فالبصرة هي جماد فاختار لها it. خلوها ببالكم هاي السؤال، هاي من الاسئلة المهمة. هنا my mother works، لان الام هي she فاختار الفعل اللي بي s، بينما هنا she and two، باعوا جمع صار. She has two younger brother. يحكي هنا are، ما اقدر اقول له she ولا اقدر اقول له we، اقول له they هم. احفظوها هاي، they معناها هم و we معناها نحن، نتكلم عن انفسنا، بينما they هو تتكلم عن اخوتها فاستخدم they. هنا rubber comes، اقول does لان rubber جماد it، فتختارون does. does rubber، هنا ما يصير come، غلط، لازم يقول come. does rubber come، هنا لازم تنحذف هاي اعزائي الطلبه. خل اكتب لكم اياها، هنا أنا لازم اكو خطا مطبعي، هنا أنا لازم تنكتب come لان does اخذت ال s فما يصير s ين. زين، does rubber come from a tree، هيك الجواب يصير. جينز جمع فاختار are made of. زين، هنا rubber، هنا جمله، شوفوا هنا رجع ال rubber جماد فتختار comes، هنا قطن جماد تختار comes from، هنا keys جمع تختار are made from، wool مفرد تختار comes from، we جمع تختار have وليس has. زين، هنا أنا I am going to مدرسة مكان تختار to، I have uncles اثنين تختار two، he went هنا to لأن فعل مجرد. شوفوا هنا صفة اختار to، هنا صفة small اختار to، هنا مريم speak English and، شوفوا and هاي قلنا لكم to يعني كلمة متشابهة نختار and، هنا كلمة متناقضة نختار but. هنا I often، قلنا often تاخذ ما تاخذ ام ال ing فتختارون work، تختارون work. ليش؟ لان I ما تاخذ s. هنا أنا I اختار work، ليش؟ لانها ما جمله ما بيها often وذني ولا بيها شيء يدل على انه اختار ال ing اللي هو مثلا بيها now وغير now. What، هنا شفت now فاختار are you doing. My daughter اختار بها ال s لان ابنتي she. هنا she اختار has وليس have. هنا I يختار have. I cut يختار myself. They يختار themselves. We يختار ourselves. هذا السؤال قلت لكم عليه، the cat saw يختار itself. We grow rice on our farm نختار but. But ليش؟ لأن جملة متناقضة. When the weather is hot you should، شوفوا you should، قلنا الشغلات اللي بيها أمراض ما أمراض تختار دائما. should او shouldn't حسب العمل. ينبغي، انا اسنانه توجعه، ايش راح يجب عليه ان ينبغي عليه ان يذهب الى الطبيب، يعني يريد يسوي العمل او ما يريد يسوي. بينما بالايميلات وما ايميلات تختارون must. شوفوا هذا تختار هنا you have، يعني الانترنت، فلازم يجب must. I eat chicken for lunch، اقول له and I، لان too اختار and. وهنا the TV is on but لا احد يشاهده لانه جملة منفيه، فاختار but. هنا ايضا شوفوا يعاني من الم المعدة لانه لا ينبغي ان ياكل الكثير من الاكل. Our world is changing، is، شفت is اختار الفعل اللي بي ing. زين، هنا when I was younger my parents fed، هنا أنا ماضي، خلوها ببالكم، من تشوفون الجملة بزمن الماضي تختارون الجملة أيضا الثانية بالماضي. زين، ليش؟ لأن هاي جملة ماضي. هنا أيضا هنا ماضي، فأختار الجملة اللي بها liked لأنه ماضي. my father نختار is، she is اختار اللي بي ing. when قلنا لازم ماضي، الماضي يا اما was يا اما فعل بماضي، وهنا اختار was لان was للمفرد، were للجمع. in 2050 اختار will be، سوف بالمستقبل. بالمناسبة المستقبل تختارون will زائد فعل مجرد. زين، a woolen scarf is thicker، من تشوفون كلمة than خلوها ببالكم، من تشوفون كلمة than تختارون اللي بيها er، من اشوف كلمة than اختار اللي بيها er. زين، هنا أنا will be اختار more، ما اختار most، لان من اشوف than اختار اللي بيها more، من اشوف than اختار اللي بيها more او بيها er. من ما القى ذني اختار most او اللي بيها est، من ما القى كلمة than. هذا there is، من القى هيك كلمه، شوفوا، من القى كلمة and اختار between، يعني بينه. من ما القى كلمة and اختار opposite او الكلمة الثانية اللي هي next، حسب اللي يعطيني اياها. زين، خلوها ببالكم، من تشوفون and، اعيدها، من تشوفون and تختارون between. هنا I am hot، من اشوف ما بيها جملة تناقض اختار because، ما اشوف بيها نفي اختار because. هنا نختار biggest، ليش؟ ماكو than، شوفوا ماكو than، ما يختار اللي بيها er، فيختار biggest، واكو كلمة the بالبداية ايضا. هنا جمع اثنين، Dad and وسام، فاختار are. زين، هنا نشوفوا is opposite، ما اختار between لان ماكو كلمة and، ماكو كلمة and. زين، نجي على التوصيلات المهمة اللي عندنا. عندنا توصيلات مهمة. نكمل أعزائي الطلبة، وصلنا إلى التوصيلات المهمة. عندي IT programmer يروح إلى an office، farmer نختار farm، bus driver route، housewife إلى home، و doctor or nurse يروح لل hospital، و engineer يروح لل oil refinery، و builder يروح لل building site. ايضا عندنا من التوصيلات المهمة الثانية اللي هي number هذه، شوفوها، how old is your sister؟ اذا شفتوا how old او شفتوا he تختارون اللي بيها رقم. she is 12 years old. number 2، where does a waiter work؟ he works in a restaurant. what does your dad jobs؟ he is a bus driver. my mother is teacher school. الجواب راح يكون she works in a primary. و what do you want to be؟ I want to be a teacher. عندنا ايضا بالنسبة للتوصيلات اللي موجودة بالوحدة الثانيه، what is the jug made of؟ الاختيار راح يكون D، it is made of a glass. number 2، what phone would you like boots؟ الجواب راح يكون، لا، هاي كلمة boots ما لها علاقة. what would phone would you like؟ الاختيار راح يكون C، I'd like banana phone. number can I help you؟ الجواب راح يكون B، yes please. من يشوفون can تختارون yes please، I am looking for some. هنا هاي boot، كلمة هنا أعزائي خلينا نشوف إياها، هاي كلمة boot هنا لازم تجي boots. نجي هنا عندنا أيضا number 4، where is the watch shop؟ الجواب E، it is on the first floor next to the pharmacy. pharmacy أيضا لازم هنا تجي، pharmacy تجي هنا. زين، والاختيار الأخير what are the jeans made of؟ الاختيار راح يكون A، they are made of denim. بالنسبة أيضا عندنا هاي التوصيلات، I want saucepan، where do I go؟ اختار B اللي هي home cooking. I need new dress and coat، where do I go؟ تختار C، children. Number 3، I want to have an orange، choose D. نختار D اللي هي كافيه. و I want find how much smartphone cost، نختار E اللي هي IT and computing، هناك كلمة computing. I want هنا computing. وعندنا هنا يقول I want to play، where do I go؟ نختار A، play. هاي كلمة area غلط، area يجب نكتب area. وهنا عندنا children fashion. هنا children كلمة fashion صايرة خطأ مطبعي. زين، نجي ايضا عندنا هنا، خلينا نشوف شنو. Go online، نختار D، to find website. Search، نختار C، the web. Press، نختار A، enter your keyboard. Navigate، نختار B، the web page by scrolling up and down. و key in، نختار F اللي هي the address you want. وعندي click، نختار E اللي هي using your mouse. بالنسبة لهنا أيضا التوصيلات، my leg is broken، نختار B اللي هي you shouldn't stand on it. Number 2، you can mix، نختار C اللي هي honey with tea to make a drink for a drink for هنا كلمة cough and cold، cough and cold. زين، cough and cold. هنا number 4، if you cut your finger، نختار E، you should put the plaster on the cut. و number 5، don't touch the hot saucepan، نختار A، you will burn yourself. و 6، hello، how are you؟ نختار F، I don't feel well، I have a flu. Number 7، you feel dizzy، نختار H، so you shouldn't lie down. و number 8، he has a stomach ache، نختار G، because he eat too many sweets. ايضا عندنا هاي الافعال المهمه، توصيلات، go، نختار C اللي هي to doctor او to bed. Wear، نختار E، warm clothes. Drink، نختار A، something hot. و 4، take، نختار B اللي هي a tablet. و 5، eat، نختار D، lots of fruit. ايضا عندنا match the family word for men and women. Mother، نختار E اللي هي father. Aunt، نختار C اللي هي uncle. و cousin، D، نختار cousin. و grandfather، نختار A، grandfather. هنا grandfather نختار يعني هنا لازم واحدة منهن نغيرها، لازم تصير grandmother، grandmother. زين، هنا brother تروح على ال sister B او بالعكس. Match the situation and the reason. ايضا هذه هنا عندنا نقول he has a stomach ache because قد تجينا، يعني وهي نادرا انه تجي، لكن بس خلينا نعرف معانيها. يعاني من الم المعده because he eat too many sweet، لانه اكل حلويات كثيره. She is in bed because she has a temperature، هي في الفراش بسبب ارتفاع درجه الحراره. We didn't play outside yesterday because it was raining، لا تستطيع اللعب في الخارج، نحن لا نستطيع اللعب بالخارج بسبب الامطار. He burned his finger، هي حرقت اصبعها because he was playing with match، بسبب لعبها باعواد الثقاب. ايضا عندنا هاي التوصيلات، put on your seat belt، نختار A اللي هي when you are in a car. Stop، نختار F، before you crossing the road. و look H، نختار H اللي هي. H left and right before crossing the road. و for wear نختار G اللي هي a helmet when riding a bike. و 5 don't use نختار C your smartphone on your bike. و 6 don't play نختار D by a road. و 7 be careful نختار B on swing and slide. و عندي 8 نختار cross the road، نختار ال 8 اللي هي cross the road، نختار ال E، هنا أنا ما كاتبها، نختار E اللي هي العبور at the zebra crossing، يعني من المناطق المخصصة للعبور. عندي أيضا you slide نختار D اللي هي with knife. your peel نختار E اللي هي with your hand or with knife. و number 3 your grate نختار A with a grater. و number 4 you mix نختار C when a spoon. و number 5 you bake نختار B in an oven. و number 6 your spread نختار F اللي هي with a knife. عندي أيضا هذه spread نختار E اللي the butter on the bread. peel نختار F اللي هي the onion and the potatoes. و add نختار B اللي هي some oil. و wash نختار G اللي هي the vegetable. و number 5 slice نختار A اللي هي the onion and the tomatoes. و 6 grate نختار H اللي هي the cheese. وعندنا 7 bake نختار D اللي هي in the oven. و mix C نختار everything together. أيضا عندنا المعاكسات والإضافات والتحويلات، الوحدة الثانية. father mother، brother نختار sister، mother mom، father dad أو father daddy، aunt auntie. و wait waiter، build builder. و bus driver bus driver، farm farmer. و farmer farm farmer، IT program IT program office. وهنا عند IT program office، housewife home. و doctor hospital، engineer oil refinery. وعندنا ايضا doctor hospital، engineer oil refinery. و engineer oil refinery، waiter restaurant. و bus driver route، nurse hospital. ودكتور كتابته بهذه الصيغه، bus driver كتابته بهذه الصيغه، engineer engineer، و nurse nurse. و shop assistant. و IT program IT programmer. هاي الاضافات المهمه. ايضا عندنا easy hard، interesting boring. و aunt and sister بهذه، doctor doctor، housewife housewife. وعندي ايضا nurse nurse، bus driver bus driver، jeans denim، jack class نختار. وهنا key نختار metal، خلوها ببالكم. تيشيرت و cotton suspense key. و first floor تنكتب بهذا الشكل، second floor تنكتب بهذا الشكل. و help helping، work working. و hard soft. و cheap expensive. و help helping، work working. و cook metal. و spoon wood. و boots rubber. و weather تصير wool. و lock تصير gloves. و jack jacket. والاختصارات he is و she is و it is، تصير اختصارات بهذه الصيغه. نكمل أعزائي الطلبة المعاكسات: hard soft، plain colorful، cheap expensive، thick thin، light thick. و long short. وأيضا عندنا الجمع اللي موجود المهم: hand hands، foot feet، book books. و tooth teeth. و headache stomach تنكتب بهذا الشكل، cough cuff. و rush تنكتب بهذا الشكل. وعندنا throat. وايضا toothache تنكتب. وكان كان نوت. و should shouldn't باختصار مالتها. I myself، you تصير yourself. و we ourselves. و they their selves. و do don't، must، عفوا، mustn't. و safe unsafe. و help unhelpful. و book books. و picture pictures. و I myself. و he himself. و you yourself. و she herself. و mouse تنكتب بهذا الشكل. و website. وايضا cough. وانترنت، املاء ذن الكلمات. و book books، pictures. و books boxes. و country countries، نقلب ال y الى i ونضيف es. و child children، هاي شاذه. وايضا عندنا. بعض المعاكسات easy hard، interesting boring، nice bad، friendly unfriendly، و helpful unhelpful، و safe unsafe. ايضا عندنا الاختصارات هنا should shouldn't، will تصير won't، clean cleaned، و buy bought، و like liked، و go up go down، و increase increasing decreasing، و tall taller، nice nicer، و heavy heavier، و easy easier، و safe safer، و pretty prettier، و nice nicest، و heavy heaviest. لا تنسون اعزائي الطلبه، بهذه اذا الكلمة انتهت بالحرف y وقبلها حرف صحيح نقلب ال y الى i ونضيف er، وكذلك اذا انتهت الكلمة بحرف e فقط نضيف r او st، الكلمات المتكونه من مقطع واحد. واذا كانت تنتهي بحرف صحيح وقبلها حرف عله واحد نكرر الحرف الصحيح ونضيف er او est. Mercury كتابتها و Earth و Venus من الكواكب، Jupiter، Saturn، حاب يجيب لكم اياهن حفظوهن، ونبتون واوراناس. وعندنا الجرام الاختصار مالتها بهذا الشكل، والكيلوغرام اختصارها kg، وال spoon اختصارها sp، والمليلتر اختصارها mm، والسنتيمتر cm، والمتر m. وايضا thin thinner، شوفوا هنا ضاعف لان تنتهي بالحرف n صحيح وقبل حرف عله واحد، و fat fatter، و fat fattest، و thin thinnest، و interesting more interesting اذا تتكون من اكثر من مقطع، و intelligent more intelligent. وهنا big bigger، hot hotter، difficult more difficult، dangerous more dangerous، و good better ذن شاذات، bad worse تحفظوهن. و far، انتبهوا، far يجيبون fat و far، هاي ال t بس تضيفون، تضعفون، تضيفون est. هاي far تصير farther شاذة وتصير farthest. زين، nice nicest، good best هاي شاذة، tall tallest، و bad worst شاذة، و easy easiest انقلبت ال y الى i مضافة est، و far هاي الشاذة تصير farthest، حفظوهن ثاني. ايضا عندنا help helped الماضي، take took، blow blew هاي الماضي مالتها، put up تبقى نفسها بالماضي، tidy up تنقلب ال y الى i ونضيف ed. الاضافة ال ed نفسها اذا انتهت بحرف صحيح، بحرف ال y قبلها حرف صحيح نقلب ال y الى i ونضيف ed. و dressed dressed، و feed يصير fed هاي شاذه، dressing اضافه ال ing، change بالاضافة ال ing نحذف ال e، واذا كان قبلها حرف صحيح، تنتهي بحرف صحيح قبلها حرف عله واحد نضعف الحرف الصحيح ونضيف ال ing. ما عندي بال y، ما بها y، ما لها علاقه. get getting، play بس نضيف ال ing، read reading، shop شوفوا ضعف ال p وضاف ing، و sit sitting ايضا ضعف و rub كرر وضعف. كلمة potato تضيف لها es، وهنا tomato نضيف لها es، لاني يعني انتبهوا عليها. potato هنا تنتهي بحرف ال o، ناس غلطان هنا، والطماطم تنتهي بحرف ال o ايضا. زين، قواعد الخط والتنقيط عندي لازم تنتبهون، بداية كل كلمة أبدي بحرف كبير، سواء كانت أي شيء أبدي بحرف كبير بالبداية. الشيء الثاني أسماء الأعلام، أسماء يعني الأشخاص أبديها بحرف كبير، أسماء الدول والعواصم أيضا تبدأ بحرف كبير، أيام الأسبوع تبدأ بحرف كبير، الضمير I يبدأ بحرف كبير، نضع في نهاية الجملة نقطة إذا كانت تبدأ بفاعل، أما إذا كانت تبدأ بجملة استفهامية اللي هي where، what، who نخلي علامة استفهام. الأفعال المساعدة does، does، do، is، are، can. شوفوا هاي أمثلة عندنا وهو شوفوا هنا who works on the farm، who works in the office، where does a waiter work، does rubber comes from tree، خلي علامة استفهام، can we make pizza، خلي هنا علامة استفهام. شوفوا ايضا نستخدم الفاصلة اذا كانت مثلا اختصار he is، she is، it is، نخلي اختصار مثلا it is Saturday and we are at the mall، what is the matter. هنا نشوف شلون نختصرها، هاي هنا what is the matter ما كاتبها، خلي نحل لكم اياها. هاي what is the matter خلينا نحلها، اللي تصير بهذه الصيغة، اول شيء اكتب capital letter وهنا اخلي comma، هاي مهمة جايبيها بسنة من السنين بالامتحان الوزاري. what is the matter. ونخلي علامة الاستفهام، يعني لأن هي اختصارها أصلها what is، أصلها what is. عندي أيضا كلمة let، خاف يجيب لكم إياها، let us، الاختصار مالتها يكون بهذه الصيغة let us، أعتقد جابوها العام، هذه مهمة أيضا عندكم. عندي بعض التمارين المهمة بالكتاب. عندي هذا التمرين اللي هو اكو there واكو their، هذه تجي فاعل، تجي بالبداية، هذه تجي وراها اسم، خلوها ببالكم، تجي وراها اسم، هاي اسم مفعول نسميها احنا. there يعني اختار فاعل بالبداية، بينما فرق بين farther و father، father اب، farther بعيد، زين. فهنا اقول my is my father، بينما هنا نبتن farther away بعيد، زين. يعني الاختيار هنا الاول راح يكون هذه my parents have a son. هنا راح نختار، خلينا نحلهم. هنا اول شيء there is، هنا نختار there، وهنا راح يصير father father، بينما هنا راح يصير farther. يعني هي بس تقديم. هنا son معناها ابن، فرق بينها وبين كلمة sun معناها شمس، لأني على المعنى يعتمد. هنا الجملة إذا فاعل قلنا نستخدم، شوفوا شفتوا not، ف not لازم تجيبون you are، لازم تجيبون you are، هنا اكو اختصار you are not، you are not. بينما هنا شوفوا your اسم متملك، فيجي وراها اسم، فاختار your، حرارته your. زين، هنا أنا عندي it is و it's، هاي it is يعني فعل وفاعل، فاعل العفو فاعل، فاختار it is المختصر، يعني فعل مساعد بيها وفاعل. بينما هنا هذه بيها وراها pupils اسم، فاختار أداة التملك its. زين، هذا ايضا التمرين من التمارين المهمة جدا، اللي هو احنا شنو نستخدم مثلا من نشوف tomatoes into the thin circle نختار slice يقطع، من نشوف oven و cake ودرجة حرارة نختار bake يخبز، من نشوف potatoes and throw away the skin يعني تقشير نختار peel، من نشوف honey of the bread with nice يعني spread يعني ينشر، يخلي الخبز، ينشر العسل على الخبز بالسكين. من نشوف cheese before you put in the macaroni، cheese يقشر او يبرش، grate يبرش العفو، grate يبرش. بينما من نشوف the onion and tomato together with spoon mix يخلط الطماطة مع البصل على مود يسوي بالملعقة. هنا ايضا استخراج كلمة الغريب، صيغة السؤال تجي odd بهذه الصيغة، تشوفون تلقان كلمة odd، استخرج الغريب، الكلمة الغريبة خلوها ببالكم، هاي الكلمة تشوفوها بالسؤال، يعني استخرج الكلمة اللي ما لها علاقة بالمعنى. شوفوا apple، orange، cherry، potato، كلهن فواكه، potato خضروات. saucepan، knife، و fork، spoon، كلهن يستخدمن للاكل ومع اشياء صغيرة باستثناء ال saucepan تستخدم للطبخ اللي هي قدر يعني. bread، طماطم، cucumber، onion، كلهن خضروات، onion بصل، cucumber خيار، طماطم طماطة، ف bread خبز. face وجه، hair شعر، wash يغسل، و had وليس هذا، هاي غلط، هاي كلمة hide. كلهن افعال العفو، كلهن من اجزاء جسم الانسان باستثناء ال wash يعني يغسل فعل. grate يبرش، cheese جبن، slice يقطع، و peel يقشر، كلهن افعال باستثناء cheese اللي هي معناها جبن. عندي ايضا هذه التوصيلات تجيني have a party، اعتقد هذا السؤال جاوبوه العام. have يروح على party، و make نختار cake، و send نختار message، و write نختار list، و use نختار glue، و give نختار present، و help نختار your parents. اترجم لكم اياها، يعني لديه حفله، يصنع كيك، يرسل رساله، يكتب قائمه، يستخدم ال glue الصمغ، ويعطي هديه، ويساعد والديه او والديه. هنا عندنا find the correct noun from the verb and circle it. هذا التمرين موجود عندكم بالكتاب، هذا ايضا احتمال يجي من عده نقطه. You must be careful when you slice. من شفنا slice نختار onion وليس oil. من نشوف peel نختار an orange، يعني يقشر وليس bread، يقشر البرتقال. من نشوف grate يبرش الطماطة، نختار the cheese، ما نختار الطماطة. من نشوف my sister spread تنشر الزبدة، the bread، ال olive oil يعني الزيتون. من نشوف it is best to wash vegetables نختار يغسل الفواكه مو يغسل الجبن. من نشوف flat bread pizza in the oven or the، البيتزا تضع في الفرن مو تضع في الثلاجة للخبز. You can mix ice cream، نستطيع أن نخلط الآيس كريم مع من؟ مع ال honey، مع العسل. mix honey، مو نختار نخلط الايس كريم، نختار ال honey. زين، وهنا أنا عندي it is not healthy، ليس من الصحي جدا إضافة إلى العصير شنو؟ يعني orange juice العصير or sugar، نختار sugar إلى الشاي or coffee. زين، عندي هنا أيضا هذا من الأشياء اللي يعني احتمال يجي، ليس بالأهمية لكن نحب نقرأ لكم إياه. Don't play with matches، يعني لا تلعب في أعواد الثقاب. Don't use electric thing clothes iron، لا تستخدم المكواة الكهربائي. Don't put hot saucepan، لا تستخدم يعني تلمس القدور الحارة. Don't pick up broken glass، لا تلتقط الزجاج المكسور. Don't touch gas bottle، لا تلمس قنينة الغاز. و don't open bottle of clean material، ولا تلمس. هنا بس هاي الكلمة don't open bottle of the clean، يعني لا تفتح علب التنظيف. هنا don't put اكو the fire، هنا الثالثة نستخدم broken gas، هنا يعني الثالثة نستخدم broken gas، نستخدم gas bottle، عفوا، نستخدم غاز يعني قنينة الغاز. ما نستخدم قنينة الغاز قريبة على الطباخ، اعتقد التكملة مالتها في الكتاب موجودة في كتاب النشاط. بينما هنا don't لا تلمس القدر الحار hot saucepan. زين، زين، نجي على ايضا عندنا هنا dangerous، يعني in the future I think you will go to Mars. هنا الفراغات المهمة موجودة هذا بالكتاب، يعني عندكم بالكتاب من ضمن الكتاب موجودة بال The quickest time to Mars will take about 9. هنا نكتب month، هو ما كاتبها، هو كاتب الأولى human، يعني الناس، نختار الفراغ راح يكون human معناها البشر، مستقبلا أنه البشر سوف يصلون إلى المريخ. أسرع رحلة فضائية قد تستغرق 9 أشهر، يعني في المستقبل، فنختار months. و by 2050 technology will be better and will have، نختار 3 اللي هي space ship ذات السفينة المضائية والمركبة الفضائية. Space travel is very difficult، جدا صعبة and dangerous وخطرة، هاي الرابعة. و human have landed on the moon 6، هبطوا على سطح القمر كم مرة؟ نختار times، 6 مرات، times يعني معناها 6 مرات. و planets are Uranus and Neptune، السادسة راح نختار اللي هي farthest، اللي أبعد الكواكب اللي هن نبتون وأورانوس عن الكواكب الشمس، الكواكب الشمسية. The home star نختار 7، يعني النجمة أو اللي بالنظام الشمسي الأساسية اللي هي الشمس. Earth is special، نختار 8. Planets يعني كوكب، الأرض هو يعني له خصوصية خاصة لأنه ب water وبالحياة. أيضا عندنا هنا قد يجينا هذه a jug is made of glass، نختار glass. A spoon is wood، تختار wood. Pants يعني المطاط rubber. ال saucepan نختار metal، jeans نختار دينم، هاي مصنوع منها، gloves نختار wool، T-shirt نختار cotton، وعندي ان نختار IT program لانه اللي يعمل بال office، والدكتور يعمل بالمستشفى hospital، و waiter يعمل بال restaurant بالمطعم، و housewife بالبيت. وهنا قلنا two نختار brothers، و biggest نختار biggest. ليش ما نختار bigger؟ لان ماكو than. وهنا جاية son ابن و sun شمس، فنختار sun الشمس، احكي على الكواكب. وهنا جاي لي father اب و farther بعيد، واحكي لي على الكواكب، اختار farther. وهنا اختار peel يقشر، اختار an orange، ويغسل الفواكه vegetable، و mix يخلط ال honey العسل. وهنا يجب ان تقطع شنو؟ ال onion. و he has يعاني من toothache، ليش؟ لان يجب ان يرحل الى يذهب الى طبيب الاسنان dentist. dentist يعني طبيب الاسنان. نجي هنا ايضا عندنا هاني grandfather were farmer، خاف يجينا من القطع هاي farmer. هان كانوا يزرعون ال rice. فرح father is pilot طيار. دكتور يساعد الناس عندما يكون مرضى، وال IT programmer هو اللي يسوي برامج الكمبيوتر، و farmer هو اللي يشتغل خارجا ويسوق التراكتور. و their weather cotton comes from Arabic cotton، و paper is usually made from wood، وهنا rubber comes from tree، و sheep cotton comes from plants، plants يعني كوكب، العفو، نبات، نبات القطن. و wool usually comes from، و the ancient Egypt made. وهنا عندنا الصوف comes يأتي عادة، منين يجينا الصوف؟ comes from cows، نقدر نكتب cows من الأبقار. هنا the ancient Egypt صنعوا paper الورق. In the mall children's fishing in the one the first flower، خلينا نستخدم flower. the desk is two for the small bedroom. most leather comes from cows. هنا العفو، الصوف يأتينا، خطأت، هنا يأتي من sheep. نجي هنا most leather comes from cows. ginger الزنجبيل يعني is an old medicine هو علاج use. هاي حفظوها، معناها قد تجيكم بالاسقاطات، هي زنجبيل معناها. when you have a cold or cough you can feel I hot or cold. وهنا keep، وهنا نختار in safe، وهنا نختار bad، و never meet يعني لا تقابل، هاي يعني search. وايضا عندنا there are many interesting مهتم، my very friendly ودود، the website is very متعاون غير متعاون، in helpful غير متعاون، he was toothache dentist طبيب الأسنان، speaking to the person communication اتصالات. وهنا for maths homework we have 20 calculations حسابات، هاي معناها اتصالات، هاي معناها حسابات. population يعني سكان او. وهنا the money you buy the something price، لان مهمات، هاي computation calculations و population و price يعني لان مهمات، و operations يعني عمليات جراحيه، food طعام، و wash يغسل، ودكتور طبيب، engineer مهندس، farmer فلاح، waiter نادل، تليفون يعني هاتف، automobile يعني السياره، mathematician يعني رياضياتي، وتليفون التليفون، و automobile اللي هو الموبايل، وكمبيوتر اللي هو الكمبيوتر. عندي ايضا هنا اسئله حول الكوكب. عندي كواكب هي 8 عددهن، والشمس sun، ال biggest يعني الاكبر الكواكب، و bigger هنا نستخدم، قلنا من نشوف than نختار bigger ونختار اللي بيها er. وهنا blue الكوكب الازرق يسموه، وعندي red الكوكب الاحمر اللي هو المريخ، وايضا closest يعني closest يعني الاقرب، و smallest الاصغر، و hottest الاحر. و earth الأرض، و farther الأبعد، و bigger الكبير، و sun شمس. بالنسبة للإنشاءات، انتم حاولوا اعزائي الطلبة من تكتبون انشاءات تكتبون الانشاء اللي علموا لكم اياه بالمدرسة. هذا انشاءات ايضا اذا تحبون. الانشاء الاول هو تحدث عن نفسك وعن عائلتك. My name is Ali and I'm Iraqi. I'm 13. I live with my family in Baghdad. I have two sisters and a brother. My dad is a teacher. My mom is a nurse. When I grew up, I want to a doctor because I love this job. بالمناسبة أعزائي الطلبة، من تكتبون إنشاء يجب أن تكتب إنشاء، من تكتب عن نفسك يجب أن تكتب إنشاء، تكتب اسمك وبلدك وعمرك ووين عايش وش قد عندك عدد أخوات وأخوة لازم، وشنو وظيفة أبوك وشنو وظيفة أمك قد تضيفها، وماذا تتمنى عندما تصبح. يجب أن تمشي هيك سياق، يعني مو تكتب مثلا إنشاء عن نفسك ما تجيب ذني، يعني يعتبر خطأ. نجي هنا، الانشاء الثاني هو ايميل، اكتب ايميل لصديقك، writing an email to a friend. اول شيء نكتب to علي مثلا @gmail.com، subject homework، نكتب ال to الى ونكتب الموضوع ونقول له: dear علي، how are you today؟ my brother said you didn't feel well yesterday because you had a cold. I hope you feel better today. At school, we looked at using the internet and how to write an email. My teacher said we should write an email for homework. Best wishes، كرار. هذا تكتب بهذه الصيغة، وأيضا يجب أن تكتب فيه شيء عن الإنترنت وأن تكتب فيه شيء عن أنه صديقك مريض، لأن هاي الوحدة الثالثة. نجي على الإنشاء اللي بعده، اللي هو اكتب ملاحظتين إلى أختك أو أخوك. Write two notes to your brother and sister. Hiba، keep knives away from children. Remember that the knife is very sharp. Be careful when you slice the onions. Ammar، don't play with matches. Remember that you mustn't be in the kitchen by yourself. أيضا هذا يجب أن تكتبه بهذه الصيغة وبتحذير، يجب أن تكتبه بتحذير لأنه يحكي على الوحدة اللي خاصة بالتحذير. الإنشاء الرابع اللي هو اكتب هدية سوف تشتريها، write about present you are going to buy. قل له: I am going to buy my brother's present because he had a cold. I am going to buy him a toy car. He wants a big car with black wheels. I am going to wrap it in blue and red paper. أيضا يجب أن تكتب بهذه الصيغة. هذا كل ما موجود أعزائي الطلبة، أتمنى وفقت لإيصال المعلومة إليكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة، وإن شاء الله إحنا راح ننزل لكم أيضا ملخص الرياضيات بعد ملخص اللغة الإنجليزية. شكرا جزيلا لكم والسلام عليكم.